ليس ببعيد عن واحة النخيل المثمرة ووسط هذه المناظر الصحراوية المميزة، وبمسافة تقل عن 60 كيلومتر عن مقر ولاية بشار، يظهر هذا المكان الذي أصبح اليوم مقرا تجريبيا للبحث والتنمية في الصيد البحري وتربية المائيات. إنها المحطة التجريبية لتربية الأسماك القارية ببلدية بوكيس، مشروع فتي يحمل آفاق قطاع الصيد البحري لولاية بشار، الغاية منه تنمية مناطق الجنوب والمناطق الريفية. المزرعة هذه انطلقت فيها الأشغال في ماي 2010، المرحلة الأولى انتهت في 2012، وكملنا المرحلة الثانية في لا ريسبسيون بروفيزوار a été réalisée le 9 février 2015. المزرعة كلفت 12 مليون دينار جزائري، وهذا لإنشاء هذه المزرعة اللي تنتج طاقة إنتاجية 50 طن في السنة. لحد الآن هي موظفة حوالي 15 منصب شغل مباشر. عندنا البواسون إلفي دون سيت ستاسيون هو البواسون اسمه تيلابيا. دونك تيلابيا في لو نون كومان في لو جونغ سي اوريوكروميس نيلوتيكوس، بصح حنايا اللي عندنا اللي حنا بازينا على بزاف هو تيلابيا روج. دونك سي هي صرات هذه تيلابيا روج جات من الكروازمون نتاع لو مال دو اوريوكروميس موزامبيكوس افيك لا فيميل دو اوريوكروميس نيلوتيكوس، عطاتنا تيلابيا هيبريد سي لو تيلابيا روج. هاد تيلابيا روج elle est appréciée par le consommateur flasher, elle est résistante aux maladies, تريزيستي لي كونديسيون ديال الفاش كي تكون عندك ان تروبل ولا هكا تصرا لك ابيسمون تاع الاكسجين سبونطاني ولا الي ريزيستونس. هاد لا فامي تاع لي سيكليدي اللي فيهم هادي تيلابيا مكلاسين على ليشيل مونديال في لا دوزيام بوزيسيون ابري لي سيبرينيدي. التيلابيا أو السمك البلطي نوع من الأسماك القارية التي تهتم بها هذه المحطة في عملية الإنتاج، عملية تستدعي توفر عوامل تقنية وأخرى فيزيائية لضمان نجاح تكاثرها. مهندسون وتقنيون مختصون في تربية المائيات يسهرون جميعهم على المتابعة اليومية للأحواض، مع مراعاة توفر شروط أساسية من شأنها المحافظة على حياة هذه الكائنات التي تعيش في وسط عذب. المياه سي نو سوماتر، نو صالي à peu près 10 pour 1000. La salinité est en fonction de la température. Plus la température est élevée, plus la salinité est élevée. سما الماء كون يبرد لا salinité تطيح، كيكون بارد تطيح، اون فوا تحميه تطلع لا ساينتي. لازم كل يوم نراقبوا البواسون، لازمنا نراقبوا لي كونديسيون ديلفاج، خاصنا لا كاليتي دو لو تكون دائما مراقبه. كونسيرنون لي بارامتر فيزيكو شيميك عندنا لا تمبيراتور، لا سالينيتي، لو بي اش، لا توربيديتي دو لو لازم دائما تكون كونترولي بور ايفيتي لي مالادي دو بواسون اي بور اوبتيميزي لا كرواسونس دي بواسون. التيلابيا ماشي مليح من تهود تحت 15 دوغري، كانت انفيريور 15 دوغري التيلابيا ne s'alimente pas, se nourrit pas، تحبس 10 دوغري تموت التيلابيا تموت. تكاثر التيلابيا في الأحواض محدودة المساحة تتطلب متابعة دقيقة، لأن هذا النوع من الأسماك حسب المختصين يعيش في المياه العذبة. reproduction on a 3 femelles pour un mâle. كيما رانا محضرين ديجا في الأحواض اللي عندنا دايرين 12 اسبيس، 9 femelles et 3 mâles. لا reproduction كيفاش تكون؟ لا فيميل تحط لي زو تاعها، لو مال يحط لو سبيرم تاعها، ابري لا فيميل تريكوبيري لي زو تاعها دير لانكوباسيون بوكال، تقعد من 15 يوم حتى ل 28 يوم. ابري نريكوبيريو لي زالفان تاعنا، سيون نريكوبيريو لي جينيتور الا كانوا لي زالفان عندنا بزاف ونخلوهم في هذاك الباسان. نجيبوا لي زو الباتيمون هذا دو بريغوسيسمون، فنجيبوا لي زالفان لان سان نجيبهم لهنايا يكبروا من vont croître من بعد ما يوصلوا une certaine taille la taille prégrossie نخرجوهم
في لي زيتون. لاليمونطاسيون ثاني ما لازمش البواسون كيما نقولوا حنايا تخليه يجوع بزاف، باسكو البواسون كي يجوع بزاف يصير كانيباليزم. كانيباليزم معناتها حوته تبدا تعض في حوته، دونك لاشيغ نتاع لابو يديغرادا، يصراو من بعد يصراو لي مالادي لي نيكروز، باسكو اون فوا تروح لابو اللي تبروتيجي البواسون يكون سونسيبل او مالادي. خلال تواجدنا في المكان حدث أمر طارئ. لو ديرم تاعها بدا ينقص، راه يديغرادا. On rencontre des maladies à titre ponctuel. Donc, par exemple, les parasitoses, les víroses, les mycoses, les bactérioses, les poissons, ils sont à titre ponctuel. ماشي grave ولا ماشي اللي تخاف عليهم بزاف. كيف يتم التعامل مع مثل هذه المواقف؟ Pour éviter هاد les maladies, كاين des points. Éviter le surpeuplement, ما ديرش بزاف les poissons في الباسان. باش ما يكونتامينيش واحد الاخر، ما يكونش لو ستريس، ما يكونش دونك ايفيتي لو سيربوبلمون تاع لي باسان. كي تفرغ لي باسان لازم توجور تنقيه بالفورمول، ميم لي زيكيبمون لي زيبويزات لي بوت كلش يتنقى بالفورمول بور كي يجي لو بروشان روبوبلمون لو بروشان جينيراسيون لا بروشان جينيراسيون ما تجيش كونتاميني. الحاجه الاولى اللي نديروها نعزلوا هذيك السمكه من هذاك الباسان، نديروها في باسان فارغ وحده ولا دون ان اكواريوم كي سابيل اكواريوم دو كارونتين اللي فيها نعالجوا هذاك لي سبيس سي لو فو. كاين ادويه خاصه بيان سور في الاكواريوم دو كارونتين، نقدروا نديروا لو بلو ميثيلان على حسب لو باثوجين اللي يكون مأثر على لي سبيس. concernant le derme, dégradation des écailles. L'aquaculture, c'est surveiller le poisson, soit les conditions d'élevage, soit l'alimentation, pour éviter les catastrophes. نتاع لا شيبتال. مراحل عديدة يتوقف عندها القائمون على هذه المحطة التجريبية ببوكيس، وهذا لخدمة قطاع الصيد في ولاية بشار. في المرحلة التجريبية تستعمل لزراعة الأحواض الفلاحين، وبعد ذلك عند انتهاء الكامل المشروع تتوجه للإنتاج والتسويق إن شاء الله. تعتبر مزرعة نموذجية لتشجيع المستثمرين على الاستثمار في مجال تربية المائيات. ثانيا توفير مناصب شغل مباشرة وغير مباشرة. ثالثا توفير منتوج طازج لولاية بشار من الأسماك. تربية المائيات وإن كانت تخصصا حديث النشأة في المناطق الداخلية، إلا أن العمل على انتشارها يبقى أمرا نسبيا للغاية.